إيرترا كاب أوروبان أمريكان كمتا زخل سقاتات أبدا سالستي كاب تخصهم عزبوغو عبيت استراتيجيا وطنات حدا أم مسرح تمرت المستمارن كوينو إيرترا ببزحي إنجنيريتاتن نايسنا فلتاتن تكنولوجين مسرت تولوتات كفتر كخلال وزبر بحق لنام كم تقول لك إذا نزخاخرو دما حدا استراتيجي كومرح زبال ويدا أبو أفريكا زتول ديغن تتنسل ربح حزبن هاقر نسرح ما راح يتولد نمبر حدا بلحن لبامن بقعن توردار مرحي نايك قدامنتات قدامنت استراتيجيا وعلاماتاتو مسستان هزبي وي ديموغرافن معباين معقابن بزل على حلافن السرح مرحيو زيا مسرتاوي تحطن ملسنا هزبن هاقراو رحنتن قدام بدهر زيات متس اتقاب قدمي زمصانا ناي تمرتن سنفلطاتن تكنولوجي مرمر سرحام زيا انت بقبو تساريح لادما اتا مهنات قطبا هاقر كابزيا سلتجمر اتا هاقر حيال قطبا ومسرت نخلوا ترير سرت هانصيفالا مالتيو كبرات تخاتلتنا نزن كالن بزملكت حدا زحغوسن دنگرگر زبلن تحستو ماتيو زال لما دالينالو سناي مكتال ندابلنا بغتا نفتحستنام أبدا سالستي أبزوبا ماكل أبستخيد نتمرت زملك الزعبا بطعمي أقداسن تسفازهبن كوين رخيبهم من البات أبتاريخ سرعة تمرتي إرترا تزعبي الزعبا خوين تسمع عنه قداي نسنا قلتري وي ماتماتيك زلو ناي ممهرن أقبابا مهاران أبتمهارو ناس تاتفرق زمن زتسانها شقرنا يقوزر تمرتن تمهارو بغليلوخم مهارولون زقاتمهم قدلات كفتحو لزخول أقباب بزح سعادتات يكايدو خمزلو تقليتو زي نتمهارونا ننساتن حيال معبلتن هاقر وسانة رايزلوم مغنياتو تمهارو يرترا بقلصرن فيزيكسن بيولوجين كيمسترن تكنولوجين حيالاتن تخوينم إيرترا أبعامت بزحات إنجنيريتات كتفرغت فكي عمالتيو إذا دما حيال وفرا كايدكا حيال كتابا مفتارن نموزاتاتن عبيتي اندستريا وتكالات مفتار لعل تراغ هلويو بزي دما أبز السالستي بقوداي مستمار سنقول رتسان قبل مفتاح نستخيادة مرمرا وسرحت بزلع على قالوا بخدو فقالوا خمزلو كزخا خرز مرز كلو برتعو بالطعمي دزبر زينايو اتا كاليت الزعبانا قوداي كتابايو تزيبلاني حدا جيزة بريزنتي سياس بزعبا اقادا امرماس هاقر زلو ترى تحاتي تبزمال السولو جيزة حانتا حكم ليغنيرو نسادما نحنا انتايز اقاد عاب قطبا لنام اتناتنا قطبا عاب عنقالوت وي ساب سيستانس قطبا تمركسيو سلازي اتقادا تسلوا يبولون كبر سميهم ابكال اوان دما نرسا مركوسا بابنت كغالت سنكولو حانتوازا مسكم نقريلو زحاسا بابنت بمغرب رديت زلمد هزبي بتتصباينتن اموتن محرتن اتوم زتقبلو ترايز تصبين كسا برديت لميسوس ماي اب كندا تراي هرم كال زغد سايكونن بزبل ناي تتصباينت مصوتا نزبي اب تتصباينتن تكابون زمبرون زلموسون بمخانو بترن قيف نيرو بار تبريزنتي سياس ناي ماي اب كندا تراي هرم ابزاري مو اي هاريمو يبلون ترغم نزبل ترخان مقيار انتاي كيرو انتاي استراتيجيكاو عمامتا سلاسي لنا انت حاتيتنا تزبير ترى اوشتن وصان زنبرو زلو هيواتن نبعلخ اتهاجرن تمنقسن زلو حلوات بخما يقلت نزبل حتوتات إذا أبزل سالستي نيرترا زرناشو قطبا وقمانا أمريكي يمانا قبر مسكال أبقل سات إكس زهابو ملاش نبزحات أزرار رابط قدا كوينا لام أبلا على خمستغسنا وبعالو إسياس كمستنا سحون قدا إقدا نقطبا نيرترا خمتزور ريالو كبي صعبنا تاين برون عالم انتاي أجيدو نايل كحاتيت كون كمزي بريزنت إسياس زبولو نحاد كاب عنقال زمسرت قطبا ويساب سيستان الزخوانا قطبا اقادا بخمي كرخا خبولو نابزبلي زمر حكام قطبا عنقالو مالت تزبي چاقيرو حاريسو هادينو معريرون نتا علتاو من نبابرو تراين هلاو إذا قالس هزبو مالتيو زي حقيو إسياس نلعل 3 عامتات تاب سلطان كوفيلو نتني عنقالو قطبا نابحادة نقداون اندستراون عداقا زوبانا العالمنان وبركتو زلو قطبا يانتن زخونا زيالكا تقلصا ناي فابريكا يخون نوسن عابن الكا زقلص اندستري تخلن لازم ما نقطبا زخون اجندا مزارب يبلو مالتيو
እታ ካልእ ዝዓበየት ሕቶ ግና እታ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ናይ ዕንጋሎት ቁጠባ ዝብላ መልክዓዳ ቀይራ እምበር ገዚፍ ክፋል ካብ ህዝብና ንባዕሉ እቲ መንግስትን ዝዓበየ ቁጠባዊ ሰረቱ ኣብ ረሚታንስ ወይ ሓዋላ እዩ ዝምርከስ ብፍላይ ኢሳያስን መንግስቱን 85 ሚእታዊት ካብቲ ሃገር ናብ ህዝቢ ዝለኣኽ ገንዘብ ኣብ ጅቦ ከም ዝኣቱ ማንም ተራ ዝፈልጦ ሓቂ እዩ በዚ መሰረትካ እታ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ብዛዕባ ኣብ ካናዳ ጥራይ ማይ ዝነብ ረድኤት ከይጎድለና ዝብላ ዝነበረ ቁዘማ ለማኖ ባዕሉ ኣትዋም እወ ኤርትራውያን ዲያስፖራ ጥራይ ይሃለውለይ ናይ ዕንጋሎት ዘይኮነ ናይ ሓዋላ ቁጠባ ይክብርኸለይ ህዝቢ ዲያስፖራ ኤውሮፓን ኣሜሪካን ካናዳን ከምኡውን ውሑዳን ናይ ኣፍሪካን ሓወልቲ ደው ይበሉለይ እንታይ ፋብሪካ ይኹን ንግድን ወፍርን የድሊ እወ እንታይ ፋብሪካ እንታይ ዝኸውን ኢንዱስትሪ እንታይ ዝኸውን ፀዓት እንታይ ዝኸውን መጓዓዝያ እንታይ ዝዓብስ ናይ ህንፃ ኣባይቲ ይኹን ንግዳዊ ወፍሪ ነተን ብሓዋላ ዝሓለብናየን ዝዘቁቕ ልምዓት ገንዘብ ብብዝሒ ናብ ህዝቢ ዝንቀሳቐሰሉ ኩነታት ምፍጣር ውልቀ ሰባት ወይ ቁጠባዊ ኤሊታት ተፈጢርና ዳ እቲ ኣብ ማሕዩር ዝተኸርደነ ዘይንቀሳቐስ ገንዘብ ንበይንና ብሓዋላ ገቢትና እንተዘይሓዚእናዮ ናብ ህዝቢ ክዝርግሕ ኣይዋፀናን ገንዘብ ይተዓነድ ህዝብን ሃገርን ይተዓነድ ዝብል ፖሊሲ ብግብሪ እንዳተሰርሓሉ ሕጂ ጎረባብቲ ብሕማቕ ኣርኣያ ቁጠባዊ ድከት ክገልጹና ምስ ጀመሩ ኣይተናሽውና ንሕና ብረድኤት ወይ ናይ ኤውሮፓን ኣሜሪካን ካናዳን ብትካቦ ንነብር ኣይኮንናን ኢልካ ምውርዛይሲ እንታይ ሓቅታት ኣሎካ እቲ ሓቂ ክንዛረበሉ እንተኮይንና ግና ህዝቢ ኤርትራ ይኹን ኣውራ ድማ እቲ መንግስቲ ኤውሮፓ ኣሜሪካ ካናዳ እስራኤልን ሃገራት ኸሊጅን ገለ ሃገራት ኣፍሪካን ብዝፈጠራሉ ቁጠባ እወ ህዝቢ ደም ለፊዑ ኣብ ዘን ተጠቕሰ ሃገራት ኮይኑ ስድራ ቤት እንተዘይሕግዝ ነይሩ ንሓደጋ ዓፀቦ ብቐጥታ ምተቃልዕ ነይሩ ሕጆን እቲ ስድሩ ብመስዋዕቲ ዝፀነትዎ ሓዋላ ዝልእኽ ውላድ ይኹን ቤተ ዘመድ ዘይብሉ ኣብ ከመይ ዝበለ ሕሰም ይሰቓኸም ዘሎ ካብ ዜና ስለ ዝተኸወለ የለን ማለት ኣይኮነን በዚ መሰረት ድማ እታ ኣብ ግዜ ደርጊ ኣብ ካናዳ ጥራይ ማይ ይህረም ዝነበረት ኣብ ግዜ ኢሳያስ ኣብ ካናዳ ጥራይ ዘይኮነ ኣብ መላእ ኤውሮፓን ኣሜሪካን ክሳብ እስራኤልን ሃገራት ኸሊጅን ኣፍሪካን ማይ ይህረም ዝብል ጭርሖ እዩ ኣስፋሕፊሕዎም ስለዚ ኢትዮጵያውያን ንቁጠባ ኤርትራ ኣይተናሽውኻ ምባል ኣብ ዓድኻ ብፃዕሪ ህዝብን መንግስትን መሰረታዊ ለውጥን ምምፃእ ስራሕ ምክንያቱ ኣብ ዲያስፖራ ዝነብር ህዝብና ንባዕሉ ኣብ ቁጠባዊ ቅልውላው እንተኣትዩ ህዝብና ብቐጥታ ክፅሎ ምዃኑ ምግንዛብ የድሊ እወ ማይሲ ኣብ ኩሉ ዳ ይህረም ኣውራ ድማ ብዓድሃሎም ማቴዎስ ዘላለም But